اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، أية مثل سيد رب الخالق سبحانه وتعالى ذي قال: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن خلق العبد بشرية للعبادة فقط. كيف مثلا المهم الإنسان دي الحياة ذي العبادة سيد ربي، والعبادة وانت دقيقة إن وصلي بغير ما رزق أيدي ديالهم. هذا رزق ما نسمع، هذا رزق الغير نسمع، هذا رزق داريا نسمع، هذا رزق وين إذا ندول عن ينس إن وصلي بغير ما رزق إن سيد ربي الرزاق ذو القوة المتين. سبحان الله. يقال لك لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. إن شو كان بغي بغير ما الرزق إذن كنا رزقا كما يتمثل سيد ربي الخالق سبحانه وتعالى كان الخلق دي خلق الدنيا دي زرع الروح رزقي دي في كيس دار رزقيس إنسان قدر دار رزق وين اللي يعيش في الدنيا دي تكستين. سيد ربي سبحانه وتعالى يجعل الواجب في الناس أن يرزق العبد الناس، أن يرزق الكافر يكفر ناس، المشرك سيخدم الشريك وين من الرئيس أفيد يرزق السيد فيك على خطر شيء. سيد ربنا الخالق سبحانه وتعالى ذي الحق ذي العدل. إن كاين مثل يخلق ماشي واحد سيد روح الحياة والإمثل خلق أرزق سيد لكن الإنسان خاص العبادة، ولكن غسل يعبد لا يمكن أين يتسلس السيدفكا ذا رزق يتسلس السيدفكا وتدرسها، ولكن اسمع ديال ورينا يقدم للحساب. إذن السيد ربي الخالق سبحانه وتعالى كان كوين ديال رزق الدنيا، كان كوين يزرع الروح ديال الدنيا أفيد ديال رزق أزدف كما عشيش. يقال: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. كان كوين يخلق أفيد ديال رزق. سيد ربي الخالق سبحانه وتعالى يتمثل أدي قال: ما أريد منه من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. اسم العبادة أخذ الرزق أخذ القوة. سيد ربي ذو القوة المتين هو القوي ولاش ويكسع على القوة النيتس. إذن أشياء ما يتمثل لك السمية العبادة أخذ الرزق أخذ القوة. ما العبادة أي مثلا سيد المهمة إجدف كسيد ربنا العبد دوني باش فيك في يخلق وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ولكن الرزق ذوكين أرسع كرم تمسك للعبادة هذاك اللام ويسعى الإيمان القرآن باش يجبر العبد باش يفق في العبادة ذا رزقيس بل أدي واحد يوبا رزق هذه أريج باش هذا السوغ الذي ياكل هذا يوبا رزق هذه باش هذا السوغ الذي يخدع هذا يوبا رزق هذه باش هذا السوغ الذي يختلس الأموال هذه أي لا إمغفان ذا رزق باش يديرون هذه على خاطر ويسعى الإيمان البوليس إلى قد يعقب لهم الرزق إلا الرزاق. هذه العبادة الرزق إلا الرزاق سيدي. سبحان الله. ما دين العبادة معناه يأخذ بالأسباب هذه يخدم تزمر في نفسه ويتكلف لما يسوي ويزمرنا ويتذكر الدنيا اسم مرة ذا الخدمة غادي يجي العبادة هذه يخدم تزمر في نفسه وتساكيد العبادة ما يتمثل ويحرصها بمانيس لكن أريد كيما ناس غادي يؤدي فيك نيك الطاقينس وتسيب هذا الكسول ويعجزها هذه يخدم تزمر في نفسه ولكن هذه يعقل باللي الرزق يتوكسد الجسم من الرزاق. الرزق والرزاق معناه الرزق ذا الرزاق الذي يتكلم. سبحان الله. المعنى ما يتمثل والشاهد أن ينهي العبد ذي العبادة وذي تشكير سيد ربي سبحانه وتعالى في الرزق أن يأخذ بالأسباب الذي يسبب الإنسان
هذا يخدم المجهود ديس ولكن الرزق ويتسكى يرى ما في الخدمه نيس باش يدير هذه صور السنه ولكن الرزق صور سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى هذا الانسان اذا رزق هذه قال ذو القوه المتين الخطر مديني ذو القوه المتين سيدي ربي سبحانه وتعالى وريد تساليون ديال العباد ينسلوا بين يدي خلق غير الدنيا خرب من الروح ديال يزرع ديال المخلوق حشر رزقات ديال الرزق وريد تساليون ديال المخلوقين وديال الرزقانه ويزمير ليون في قراع وديال الرزقانه ويزمير ليون ديال يتشاء الرزق كويس ذو القوه المتين نحمد سيدي ربي ان نشكر ايات مثلا بانه هو الرزاق ذو القوه المتين كان ايات مثلا إذن الإنسان الذي يشتغل في العبادة ولكن أسمع الغاشية أسمع العبادة ماشي العبادة غير يشتغل ندرس اشتغل شغل لو نسل ذا العمل تيكيب فين في غير من سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى أين التضيف ذي نظر العبادة نرسل في على الماء سبحان الله العبد أنه يسعى المشقة ذي الرزق نس أي فدي ديك السيد ربي يستهزأ بيس وين يسير من ألا يلحم يتفغث يعقل في الناس سبحان الله وإذا اشتكي في فريدي في كسا ابن آدم المشقة من الرزق نس كما يتمثل إذن الإنسان إذن الوضعية من تعيش الساعة ماشي بكرام إكسا قيدا غفية كين أكي نسعي في الضيق ذا الرزق نوم وذي كفالا وين يتسام وذي كفالا وين يخدم وذي كفالا وين يتسوي إذن ملك لا وديو غير العبد غير سيدي ربي أدي يعيش في الضيق للمعيشة خزر كان مثلا قال سيدي ربي كويس فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى إذا الملك الذي اشتريت تبع بريدي وتبع بريدنا العبادة كيف مثلا الملك الذي اشتريت تبع بريدنا العبادة ثوضا ويسيد ربي غير دينا تبع النبي محمد صلى الله عليه وسلم قلت تفضل وبريد ورتسلم الشاقر سبحان الله إذا الملك الذي اشتريت تفضل وبريد سيد ربي وثبت على النبي محمد صلى الله عليه وسلم استزاد ذي العبادين إنك فكر ثم عشت من الضنك ثم عشت للمشقة ثم عشت وعرانت وإذا اشتكي فتعقب السيد العصر اللي يسعيشين المشقة بين عائشة غيث مثلا أن شوية العبد يتصرف ماشي داين يقبل العقل إدي يتسوي ولكن يبقى سادة شر الجوابيس يبقى سادة خيول الجوابيس أطف الدنيا ولكن الإنسان يتبع من سيدي ربي ويتكير سيدي ربي ما فيه الصلاة وثي في الضحارة أذي دقلنا سوين نزديفكا وذي يجعل البركة دوكانك نزديفكا مش بأن النبي صلى الله عليه وسلم يستعمل ما يقرب أما كنك دعون إنسان قال اللهم ارزقني وقنعني بما رزقتني وبارك لي فيه سيدي ربي رزقي فقلنا عضي شوين يسيد رزقه فارك ذي بين يجي رزقه إذن العبد أي مثل ماذا لا يبغى يفو ذي الضيق للمعيشة ذي الضيق المعيشة ذي الهم ذي الغم وين تعيشين إلى قد يغير سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى باش الذي يوسع سيدي ربنا سبحانه وتعالى في الناس إلى قد يغير سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى وفت سيزي لا معيش أي مثل ماذا قلنا وإلا لا لعب قبرين سيدي ربي ويزمير لنا أدي قوم وذريديس أدي يصوف وذريدي كتبع أتسيني الهنا من قبريدي كتبع ماذا قلنا مثل على قبرين سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى حاجة الطعام سيدي ربي يتقرز الأمور حاجة الطعام سيدي ربي يتصل المعيش كان مثلا خطر الإنسان دقيقا يستبع دبريد أنا نتبع وين تتبعني ينجام ماذا قلنا دوين وثلاث في عالم حاشا دبري يندم إذن باش أتقرز تمعيش تلعب
القاعدة الأمورينس إلى قد يزيغ سيدي ربي تمزولا غادي يدعو على الخلاق سبحانه وتعالى غادي يزيغ الغرس غادي يدعو على سيدي ربي سبحانه وتعالى. الدعاء هو العبادة كدنا الرسول صلى الله عليه وسلم الدعاء سكنات العبادة. وقال ربكم ادعوني استجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. إذا الدعاء العبادة كما يتمثل الرسول صلى الله عليه وسلم من حديث أبي ذر الغفاري رضي الله عنه إن أدي قاصد ربي للحديث القدسي يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسوكم. أدي قرص ربي سبحانه وتعالى دي تسده هي عباديس أعطان دقيقا مادام لنا ذي الدنيا تعدين نفس ديسن أزندقار أن تحذير وقبل ظن اليوم القيامة ما نقدم للحساب إن العبادي فمكو يريد حاجة وين دهذير ذعوثي أكوني دهذو سبحان الله أدي دعو على سيدي ربي هدوي سيدي ربي ما تدي هدو. إن العبادي أكل مثل اللوزن حاجة وين الشر ظرفي دمعيش نكوني غاوني الفكر. إذا دار عبادي أكل مثلا أعرياني في اللام حاجة وين السلسة إذعو في يد أكنكوني السلسة أكوني السلسة سبحان الله كما يتمثل. إذا الإنسان المؤمن الذي يدعو على سيدي ربي أسيدي ربي فغو بريد هدوي أسيدي ربي الوظائف كيدا العشيو يا سيدي ربي إني عالي السلسية كما يتمثل. أدي شعور يتمثل النية الصادقة ما يعرف أدي يعقيب اللي من سيدي ربي اللي دقيقا سيدي ربي اللي دار رزقا سيدي ربي اللي يتسكن كل شيء نفوسي قلنا أدي شعور النية الصادقة أدي يدعو سيدي ربي بدعوة صادقة. أدي شعور الإذكار من النبي محمد صلى الله عليه وسلم يغدي وصاني دي قرن كنا درينيما اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أسلم يا ربي فكر العلم ثمسلم إسان استنفع ماشي من العلم ولا الانفعال أنت سيقرأ الانفعال ولا الفعل من السنة الانفعال الغير. أسلم ربي فكر الرزق الحياني اغننا بحلالك عن حرامك. يا سيدي ربي العام اللي نخدم قضية في وين ينهان فكر ذي الأجر الحسنات وقد دعاء يدعو الإنسان المؤمن يسيد ربي الخالق سبحانه وتعالى كما استعلم النبي محمد صلى الله عليه وسلم. واللي قال العبد كويس يتمثل باليوم ويطيب فرام حاشا سيد ربي سبحانه وتعالى ذي رزق نس ويطيب فرام حاشا نخلق ريضي ذي رزق نس إذن سكاني ذي رزق سيد ربي الخالق سبحانه وتعالى ماذا قلنا يفتح الثابور في الخير غفي عبد نس ماذا قلنا نجمعنا إمزداغ القاعة إمزداغ النوان باش أسقر عنا رزقنا في دي تصورا وزميرنا له. على خطر سيد ربي سبحانه وتعالى هو الرزاق ذو القوة المتين. أي مثل سيد ربي الخالق سبحانه وتعالى ذا الكريم ذا المنان وليس تشويون يتسكد العبد وقبل هذا في ضيره. فكيف بالإنسان هذا لا يضير فيه ماذا يقول التضيير ضرير يتسكفيه ماشي والطيب ضرير في السحام أنا ميقدي في كان السحام والطيب ضرير والتضيير ضرير قم عيش أنا ميقدي في كان أما عيشني يجعلت في اللاس الواجب باش يخلق أكيد يرزق. فكيف بك يعني لو كانت ضيف الضياب
حاشا ديك الشيء غادي يفك وقت ديالو الزياده. سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى يجعل ديالنا طيبه كان ديال العباده كيفك الرجال في الناس هو كيرزق وماشي حاشا لكن استضيف لكن انا ردي فيك الحسنه ب10 امثالها. مدح الضيوف الحسنه اكتحسب ب10 الحسنات واكتضاعف على 700 الحسنات كما يثبت سيدي ربي سبحانه وتعالى الجواد الكريم. إذن أسعد الناس في الرزق يتمثل أن يكون تهنا ندير رزقش دويني الطيب من رزقش سيدي ربي سبحانه وتعالى. الطيب أما كنا في ضيف سيد النبي محمد صلى الله عليه وسلم يسينان اللهم ارزقني وقنعني بما رزقتني وبارك لي فيها. سيدي ربي رزقي فقنا عظيم فقديد القناعة وينك نيضا رزق فقديد البركة وينك نيضا رزق أي مثل والأكشنين العبد يضيف من سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى أضيف سيدي ربي ذا الرزق الطيب ذا الرزق الحلال لكن أكي كافيين سن الحلال وفي تسوي درس الحرام سبحان الله. إذن أي مثل الأخذ بالأسباب كتشينا السبب أسخمض أي ليلة دكفوسي يقول الزمر واسلعوض أرسيد ربين أما ذا الظالي دينيك أما ذا السجود دينيك أما ذا الوقت السحور الوقت اللي غيتلقى بيه سيدي ربين الدعاء أي مثلا أصلعوض أرسيد ربين كي وسع ديال رزقك وكي يرزق السنة كي يرزق ديال الحلال أسيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى كما يتمثل سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى ما في ضيف يون وفي دين سنة خير. أبو أمامة رضي الله عنه وأرضاه يتمثل يفات الرسول صلى الله عليه وسلم ديال المسجد مهموم مغموم يسلسل سيساف ليل يسقسف الرسول صلى الله عليه وسلم يا أبا أمامة أمشي كان يكيتسافر ديال الجماعة ماشي ديال الوقت الصليب خنزر ديال مثلا ذاكينا نعقل ديال الحديث ذاكينا قش بها عزيز صلى الله عليه وسلم الناس لأبي أمامة أمشي كان يكيتسافر ديال الجماعة ماشي ديال الوقت الصليب معناه مريض فعل عبد الصليب روح تخدم السلحون الجهاد غير ديك سيدي ربي السبب وتصغينا افوس ما اضار الافضال اصل ذلك باش كيديك شمر صغر اليمين خاطر عليه مثلا العدد من كس سيدي ربي تزمل سيدي ربي سوى راسه صغر وخامس ولكن كشتي ما بغيتش عند تزمل الا قد السبب الا قد الشمر لكم عليك تروح هذا تخدم كيسينا لابي امامه رضي الله عنه وارضاه يا رسول الله إنيس الهموم ذرغموم الطيابان تشانقرويين ذيكي نسي السفن يعقل أبي أمامة رضي الله عنه وأرضاه. الرسول صلى الله عليه وسلم إنيس يا أبا أمامة أتعلم كلا الكلمات كلا مسلين سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى اللي فك لك الهم ذا الغم وكيقضوا طيابين كذا شاك إنيس بلا يا رسول الله فشوفني كان مسلين يشفر حيثين باش دينين يحارب المغاث دينين. الناس الرسول صلى الله عليه وسلم أسدعوا غرسل المستقر اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من البخل من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الناس أسدعوا غرسل ربي السلام اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. أتعقد السمير ديال الهم الحزن الغمة اللي كيديوينا كان صغير إذا كيفقم لك روح ديك الشيء الكال حرك الرزق سيدي ربي قدام واحد زمان ما فاين يجمع سيدي ربي هذيك كسان الشنية. الناس أتعقد ذي العجز ذي الكسل وتسيد هذا الكسول وتسيني هذا العاجز سيدي ربي فيك تزمت ولكن خشينا وإلا خالا ما صار بما ديك الكسول معناه روح تخبط روح تسبب روح ديوني تمثلا أي مثلا الرسول صلى الله عليه وسلم ينسي الصحابة الكرام ينسي بزاف تفسير هذا ديال أمران أو ذوين أما كادرين نكون تسكازيت نكرا يسير ديك الجمع صغارا ينسي أسروحا أسفاد داوي تقوش الصغار ندور غير مدينة الزنزر أتحلي الطبقة دانيك
أنشتكي أكي بارك سيدي ربي بين لك ناد حنا ذاكنا وتشملوا لا وذميك الزيت الغشيم ما تسمثرا لكن غير خليت مثلا بزاف الصحابة الكرام أي شي ديو أي أمرار ذي إنسان ديك جبي صغار ولكن يزقر لك المدة يملا النبي صلى الله عليه وسلم الناس شيخنا وين وصيك دوصا الناس يحمد ربي شكره سيدي ربي سبحانه وتعالى يقول كاس الشفطه اللي يتسوي ثفس الغرم السيس اذا ما كاينش لابي امامه اللي سيتعرض من العجز والكسل سيدي ربي سبحانه وتعالى اكي قنع شويه اللي شوطنا كي ديال صاحبنا وكذلك الجس ينيش اتعرض من الجبن والبخل بتشي البخيل صعب شويه القرون فرقيت اللي قالك ذا الفقير قالك ذا المسكين وتسير ذا الشحاح خضر الشحاح وساس ديك الرزق سيدي ربي قال انفق عليك يا ابن ادم انفق عليك كيش قال سيدي ربي العالمين سبحانه وتعالى لي عبديس اذا ادي عبد ذي البخل وتسير ذا الشحاح ادي عبد انيس تعبد ذي الفطر العباد الطيبان سبحان الله أتعبد ذا الطيبة وتسعودان كما يتمثل إذن اختار كان الرسول صلى الله عليه وسلم كي يقول أبي أمامة يقول أبا أمامة رضي الله عنه وأرضاه يغسل يخدم كني يتمثل يشمر الكماميس يروح يخدم ويطيب سيدي ربي رزقتي ويقنع شويه سيدي رزقك ويفورك السوان الشنيا يزقر يوث المدة يقول النبي صلى الله عليه وسلم ليس أبا أمامة لا شيء وينك فيك وصار يميس يا رسول الله أريد للهم أريد للغم أرث للطيابة يكسيد ما سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى يفرجت في الليل سلخر ديالنا سبحان الله الكامل ديال هذه يخدم العالم اي مثلا من كل انسان مؤمن الميثل العبر الدولي الخطر يجي فيك والسكن صلى الله عليه وسلم ماشي لابي امامه واحد الشيء في ديننا هذه قال المؤمنين الدولي مره حسب هذا الشيء من قال الدولي الكامل مثلا الرسول صلى الله عليه وسلم الذي قال قد افلح من اسلم ورزق كفافا وقنعه الله بما اتاه سبحان الله إني سيد ربي الخالق سبحانه وتعالى يجعل العبديس وين دي الزين غورس حاشا البحر ديال البحر أفد يرزق شوية يكفون ويقنع سيد ربي شوية سيد يرزق إذن يسيد يرزق إذن العبد يربح يفاثية مثل أشحال العبادة أي مثل إكس عام يلوق بيار العقل أي المسلم الناس كي يحسب ولكن دائما الطامعين إلا أما تسافل هذا دلو الخطر أوربونا لا بس نفكر ربي من القناعة القوينة كنيا يتساوي لكنيا وعاشر ذيك الليل داخل السعايا وشحال العباد اللي تساهم تجارات متواضعة سهل ولكن سيدي ربي يقنعي شوية إذن نفكر ويقول كاسم شوية كنيم قوينا كنيم إسم ديال رزق عاشي ذي الأغنياء ذي البسطاء أي كان يتمثل تنزولا غادي يدعون العبد غا سيدي ربي ويغفر في السنين رانا تذكر سيدي ربي سبحانه وتعالى غادي يستغفر غورس هذه السوء ما يلي العبد يذنب ينذر إذا هذا واحد يغلو أكني تيا غاي حي هذا واحد يزال سنة ركعات تيزال أكني تيا غاي حي هذه دعوة سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى ناس يحوم الذنب الناس أكمل يتمثل إذا هذه استغفر هذه السوء سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى قال بجوائز على لسان سيدنا نوح عليه السلام فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا إن أسقال لكم إن استغفرت سيدي ربي ثوبت غورس الرزق غورس إلا الخزائن الشرط أو ندي رزق أو ندي في الهواء للوقت أو ندي في الخير كلمة نديروا الخير ديال القاعة أو ندي في المال الدريا أو ندي في كيال خير بوينيك حمية لو ندي فيك إذا أدي تذكر العبد سيدي ربي الخالق سبحانه وتعالى العبد يتمثل يجمل أدي يذنب الذنب يون الذنب
ويستغفر هذا السيد ربي سبحانه وتعالى هذا يتوحر ديال الرزق هذا الحس اللي فيك سيد ربي هذه ديال فيسي يذنب لا يخدم ذي الذنب هذا في يرفع في الناس ويستدي السكران. إذا الإنسان هذا يكثر ديال الاستغفار هذا يكثر هذه التوبة في استيعاب أيضا الإنسان هذا يطفي من يستغفر من سيد ربي يلتزم تقوى الله. إلى الإنسان هذا يطفي هذا يطفي من يستغفر من سيد ربي خاطر التقوى سيد ربي ما تبعد هذا اللي دخلك لكن ربي ديال الحق تعرف صورة في تنفسيتي. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. الإنسان هذاك اللي يطفى بريد من التقوى مع بريد سيد ربي الخالق سبحانه وتعالى اللي يفك فلس الهم اللي يفك فلس الغم اللي يفك فلس المصائب اللي يفك فلس الشدائد. والإنسان التقوى يرزق سيد ربي الخالق سبحانه وتعالى كرزق الحسن يقال ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. سبحان الله تبعث بالسيد ربي سيد ربي كي يرزق ذكوان داموت في الإدارة كم يتمثل. إذن ونكتب على ذلك سيد ربي هذا ذي يرزق وسيد ماشي كان دايرك يضيبك على زديفك ولكن ازديار له الزيادة خاطر سيد ربي جواد كريم كما يتمثل. والعبد يتمثل أدي دعوة مع سيد ربي أدي يستذكر سيد ربي أدي يستغفر أدي يستوفغ ورس أدي الطفي من يستفذري من سيد ربي الخالق سبحانه وتعالى وذي الفقه وذي التساكي. سبحان الله يلقي لندك فوسيس إلى أدي الفقه ميسعى شوية طفس بغرب أدي الدبيس يفادى مغفونة أدي ونسعى أدي الدبشوط بيساد استفيك سيد ربي سبحانه وتعالى ولكن ينفق سيد ربي ينفق في الناس يا ابن آدم أنفق أنفق عليك. كما يتمثل إذا أدي يستعلم العبد إيمانيس أنفاق العبد يكون إنه مالغي الشوفوا هذا يعرض هذه الشوفة يحرم الغير الكوين اللي ديال سيد ربي غادي يحرم الكوين اللي الغوص والسني ويكتب هذا فيج هذه مثل ديج كلش وليا بحدونيث وليا بحيا خاف. إذا غادي يستعلم إيمانيس هذه الفقه كما يتمثل ديننا دين حياء ودين عطاء. ديننا يتاك ديننا ينفق ديننا يتمرغ باش أذيك سلعة ديما نسيب في كيف غاريس كيف مثلا والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. يؤثرون على أنفسهم غصنا لله يدي خصاصي لله ولكن تكسن ديما نسن سكنت الغير أي مثلا يولي حواجا أكثر. كان يخدم الأنصار المدينة يفيد نزل الآية الكريمة كما يتمثل رجع يا ربي غادي المؤمنين يخدم الفعيلة يخدم الأنصار المدينة يخدم الصحابة الكرام لكن يخدم في محمد صلى الله عليه وسلم. ما كان أي مثل إنيس الرسول صلى الله عليه وسلم لأسماء إنيس يا أسماء أنفقي ينفق الله عليك. إنيس الفقه سيد ربي غادي ينفق في الله ولا توعي فيوعي الله عليك. إنيش وتصدقنا وتكون مسكرة ونفق في الإنفاق سيد ربي غادي يمسك في الله ومدين سكرة. الرسول صلى الله عليه وسلم يقرض من كل يوم سين الملكان أرتع قدر غفي عبد أسقر دشا سنين أسن اللهم أعطي كل منفق خلفا ويضمن الرزق اللهم أعطي كل ممسك تلفا. أرتع قدر سين من الملائكة ما أذكر أسيد ربي هو اللي يفقر خيفا سين وين الرزق أسيد ربي هو اللي يمسكن ثلثاس. سبحان الله كما يتمثل رجع ربي تقول ذاك يفقر تقول ذاك تسكشن بجمال سن ساكن ديال غير مسلم كما يتمثل. إذن كذا العالم يتوسعنا في الغير ولو كان الشوات ما يسعى خطرا نسمع خير ذكرى ديال العباد أي مثلا أدي سيد ربي الخالق عزيز ندي فيك أسف كل شيء وهذا واصل ولكن أصفى بيننا غير التغيير وجيب واستكنا إذا جاتوا سعى نسال أزديك كرام للرزق واستكنا إيه وجيب للنيم أسل أثنس فرحا أسل سفرني مطول
ولكن كشيني أي عظيم من وسعي تتوسع سيدي ربي في الله ويناتي وسعني توسع سيدي ربي في الله سيد مثلا قال الرسول صلى الله عليه وسلم الراحمون يرحمهم الرحمن ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أرحم ويدي كان ذي القاعة سيدي ربي أكيد يرحم ويدي لنا القينية أرحم ويدي لنا ذي القاعة أكيد يرحم ويدي لنا القينية كما يتمثل رجاء ربي من الراحمين يتمثل. سعد بن عبادة رضي الله عنه يتمثل كي قال يقدعوا إني سيدي ربي ويتكسر غير يتسنوما كانوا تكسغراما يوي ذاك ميشنوما خاطر سعد بن عبادة رضي الله عنه اليوم يعاد يتكشف لي ماليش يتكيف اليوم ينفقن مشهور الكوالستين ولا شويه يروح على الروسيا هذا ذاك الخايب يطيب سيدي ربي الناس سيدي ربي صغير ويتكسر غير يتسنوما أكلوا تكسغراما وي ذاك ميشنوما هكذا يتكسر كما يتمثل ارجع يا ربي من المؤمنين حق الإيمان. اللهم نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ارجع يا ربي شكرا من المؤمنين يتمثل ارجع يا ربي وإذا مكشور ولا سند الإيمان ذي الحب لسيدي ربي الحب لنبي محمد صلى الله عليه وسلم ذي الحب للقرآن الكريم وإذا كنت يتشبكين اللخط في كل وقت واحد كما يتمثل خطر اللخط كان تسينا كان يكسلو من وتسينا يغالنو غي ولا قرارنا وتسينا ما بيقلا قذا الخمم وما الدنيا تكين لن تعيش السنة مسكو يشاء. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أن الحق حقا وارزقنا اتباعه وأن الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا الله أستغفرك وأتوب إليك وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.